السلام عليكم الشيرات، مرحبا بكم في قناتكم مطبخ إلهام الوهرانية. ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو يلقاكم كاع في صحة جيدة. شيرات، جمعة مباركة. اليوم رانا الجمعة، كما تعرفوا كل جمعة طبق تقليدي. اليوم غادي نديكم للعاصمة، تحياتي لناس العاصمة كاع من هذا المنبر. غادي نديروا الرشتة، غادي نديروا الرشتة العاصمية. مرحبا بكم الشيرات، نبداو بسم الله على بركة الله. هيا بسم الله على بركة الله، غادي نبداو الطبق تاعنا اللي هو الرشتة العاصمية اللي تجي بالمرق الابيض. وحنا هنا في الغرب وهران نبغوا المرقه حمراء ونبغوها بالزعفران، بصح اليوم لا، هذا طبق تقليدي وبانت لي ما عنديش le droit باش كاع نخرب فيه. c'est un plat traditionnel عاصمي. المهم بسم الله نبداو على بركة الله. نطحنوا البصل تاعنا اللي قطعناه. هنا عندي بصله كبيرة، بصله كبيرة درتها في ال robot. و l'astuce الشيرات باش تجينا المرق تاعنا يجينا خاثر ويجينا بنين، غادي نزيد مع البصله تاعنا نزيد نطحن حبه لفت، منها يعطينا le goût، يعطينا البنه ويختر لنا la sauce تاعنا، المرق تاعنا. نطحنوا البصله مع حبه لفت. هيا ها هي البصله تاعنا شيرات، البصله والحبه تاع اللفت بعد اللي طحناهم. ما طحناهمش كاع حتى ولاو ما، هاليكو الشيرات شوف، ما طحناهمش حتى ولاو ما، زعما شوية طحناهم بلا ما نكثرو. نديروه، غادي ندير انا المرقه في la cocotte، وراني موجده القدرة تاعي تاع الماء باش نفور الرشته. ها هو البصل مع الحبة تاع اللفت، نرميها بالسمن. ندير قد مغرف هايلة ماشي معمره تاع السمن، قد مغرف زيت هكا، الرشته bien sûr تجي بالدجاج. هنا راه عندي les pilons، الكمية تاع اللحم، الكمية تاع الدجاج خواتاتي على حسب افراد العائلة، كل وحده ودير على حسب الكمية اللي عندها ولا على حسب افراد العائلة. المهم هاد المكونات غادي نديروا الملح، نديروا الملح. شوفوا الشيرات هما لي التوابل، المرق تاعنا فيه الملح، الحرور والقرفه عود، مازال غادي نغسلها ونديرها. المهم دروك ندير الملح، وندي la cocotte تاعنا تتقلى فوق النار. دوك نولي معاكم. ها هي la cocotte تاعنا بعد اللي قليناها، ça y est المكونات تاعنا تقلاو غاية. عندنا البصل، رابينا، طحنا البصل مع حبه لفت، الدجاج تاعنا والملح. دروك نزيدو الفلفل الكحل وشوية قرفه، نص مغرف صغيرة تاع فلفل الكحل ونص مغرف تاني صغيرة تاع قرفه غبرة. ودروك راني نغسل في القرفه عود، ها هي بعد اللي شللتها نزيدها على المكونات. عندنا اللفت، الحمص، الحمص تاعي شيرات راني غير منفخاته ودايرته في ال congélateur، ماشي طايب راه خضر، نزيدوه. ونمرقو بالماء غالي. ها هما المكونات تاعنا كاع تاع المرقه. وراهي بقيت لنا ال courgette، راني غسلتها وموجدتها هذه حتى يدخل الطياب للفت والدجاج والحمص تاني. ايا باش نزيدو ال courgette تاعنا، نعاودو نحلو ونزيدو ال courgette تاعنا. ودروك نفوتو للرشته تاعنا، نديرو لها قد زوج مغارف تاع الزيت، ونحلوها. انا déjà شوفوا الشيرات راني حالتها كاع، ونحلوها. ايوا دروك نديروها في الكسكاس تاعنا. ونديروها تفور. هيا ها هي الشيرات الرشته تاعنا فارت التفويره الاولى. اي نشمخوها بكاس تاع ماء. ايوا ونديرو مغرف صغيرة تاع ملح، ونشوفوا حسب الذوق الشيرات. حنا ماذا بينا الملح ما نكثروش بزاف، نرشوها كاع بالكاس تاع الماء. رشوها كاع بالكاس تاع الماء، نخلوها تشرب. هاي لي التفويره الزوجة تاع الرشته. هذه تفويره la deuxième الزوجة. صاي المرقه تاعنا راهي واجدة، ها هي ها هي بالحمص تاعها راه طايب واجد. الدجاج تاعنا طاب، اللفت، ال courgette اللي زدناها، صاي كلشي راه طايب. دروك نزيدو شوية مرقه فوق الرشته تاعنا. ايا ونفوروها التفويره الثالثة. دوك نفوروها التفويره الثالثة. ايا ها هي الرشته تاعنا بعد اللي درنا لها شوية مرقه وفورناها تفويره الثالثة. دروك ندهنوها، نديرو هكا كمية تاع الدهن ما نكثروش. ايا ندهنوها bien. ودروك الشيرات نكمل ونولي معاكم نشوفوا الوصفة تاعنا واجدة على طبق التقديم. ها هي خواتاتي الطبق تاعنا تاع الرشته العاصميه راهي واجدة. المهم ديروه ان شاء الله وتاكلوه بالصحة والهنا مع وليداتكم ومع الناس اللي عزاز عليكم. ما تنساونيش الشيرات، الله يحفظكم اللي راكم تدخلوا عندي القناة، ما تنساونيش تدعموني بالاشتراك وال like، commentaire شباب كيفكم. المهم نتلاقاو مع وصفه قادمة ان شاء الله. مع السلامة.